هلا والله حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير ومرتاحين. رجعت لكم فيديو جديد ومقطع جديد من ماين كرافت. اليوم عندنا حلقة على ماين كرافت العادية، يعني مو الاصلية، الاصلية هاي. نزلوا لي هذا، نزلوا لي واجهية جديدة، قالوا لي نتحداك تلقى الكنز، اكو كنز قالوا لي نتحداك تلقاه. فما ادري ايش راح يصير، مسوي لي فخاخ ما ادري. فلايك واشتراك على هذا المقطع، وصلوا اكبر عدد لايكات حتى نستمر وياكم. تعذروني شوي عندي حزوقة، يعني شوي شوي عندي، تعذروني. فشباب لايك واشتراك، ما اطلب منك شي، فقط لايك واشتراك. زين شباب، فقط لايك واشتراك. خلينا نبلش. هذا اول عالم، يقولون لي بيك فخاخ، بي العفو بي فخاخ، يقولون هذا العالم راح تلعب بيه، دير بالك دير بالك، مسوي لك فخاخ بال200 فخ. يعني انا اقول سهلات الفخوخ، يعني كنترول يسوي لي فخ كبير وهيك صعب، ما معقولة شباب، يعني ما معقولة. وهاي الحلقة الأولى من ماين كرافت، استمر وياكم ان شاء الله بالكنوز. يلا خلنا نبدي. انا راح يذبني يم البيت، مو والله. ايه هاي البوابة شباب، هاي البوابة، البوابة هاي من راح نطبلها راح يطببنا على العالم. هذا البيت شباب، هذا بيتي، راح اطبه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اوله هاي كم باب، وهو حذرني وقال لي دير بالك قدامك فخوخ، الطريق هذا راح تمر بيه كله مفخخ كله مفخخ. فشلون افتح ذني او امر من يمهن؟ بالله ما امر من يمهن، او خلنا نفتحهن. نمشي نخلي طريقنا دائما عدل. يلا شباب، هاي اول فخاخ بسيطة، ها اول فخاخ بسيطة. لا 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 لا، هذا اول فخ، هذا اول فخ، هذا اول فخ. فخ الثاني ماكو شي، الثالث ماكو شي، الرابع هذا، الباب الرابع ما بي شي، الباب الخامس ما بي شي. خلينا نحذر نفسنا. الباب السادس ما بي شي، الباب السابع ما بي شي، الثامن ما بي شي. عندنا بابين، منا ومنا. خلنا ابلش يمين يسار. انا اقول اليسار لان قالوا لي اليسرى مرات بيها حظ. لا تقول لي بيبان، لا تقول لي بيبان شباب، لا تقولوا لي بيبان، لا. لا، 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 ولا فلشت الدنيا، فلشت الدنيا. هم زين ننتبه. فخلنا نبنيها، نعبر على راحتنا. افتح هاد، افتح هاد، يلا ادخل. افتح هاد، افتح هاد، افتح هاد، افتح هاد. يا اخي، اعطاني باب. هذا وهذا، شنو استفاد من الباب؟ اكو فخ مو؟ لا لا ماكو فخ هالمرة. الفخ اللي وراه ماكو، الباب اللي وراه ايضا ماكو، الباب اللي وراه ايضا ماكو. هذا باب، اوه اوه اوه، واحد منهم بيه كنز. لا فارغة فارغة شباب. هذا يعني من هسه انا اقول لك ضحكوا علينا، ضحكوا علينا والله. يعني بعد ورانا ضم وندور، لازم لأن ندور حتى نلقى الكنز. ضحكوا علينا شباب، ضحكوا علينا. خلنا نجتاز هاي كلها. يعني هاي المسافة كلها قطعتها هسه رايحة أنا على اليمين. فخلنا أروح لهذا الباب، نقول بسم الله، نقول بسم الله. طب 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 طب، بسرعة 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 كبيرة. أوه أوه أوه، أكو كنز، صندوق صندوق. لا والله كل فتحة فيها صندوق شباب، فارغ. لا شنو يضحكون علينا ماين كرافت، يضحكون علينا. يعني هذا الصناديق كلها فارغة، وهذا باب. خلنا نفتح ذن ونروح للباب، لان انا اشك الباب فخ فارغ. والله انا اشك فارغات. شنو السالفة؟ يعني ولا صندوق بيه حتى لو چاكوچ اعطونا، عصا، رمح، سهم، خشب، ماكو، كلشي ماكو. اها، شنو السالفة؟ هسه وقت الباب، انا اقول فخ. ايش كاتب لك؟ ايش كاتب؟ هنا هنا ها جوا القطعة. والله خلنا نحفر شباب. شنو هاي شباب؟ ضحكوا علينا، ضحكوا علينا. شوف شباب، شوف، خلنا نطير. دورت هاي المسافة كلها، انا جيت منه، جيت منه. شوفوا هاي المسافة، جيت منه وبعدين جيت منه وماكو، وجيت منه ماكو. وين الكنز شباب؟ وين الكنز؟ هو قال لي هنا. خلنا نحفر. والله هاي يا اخي، سدها سدها سدها. انا شك هنا، هنا لا، هنا لا. شو وين راحت؟ شنو صندوق؟ yes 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 yes، brr skibidi dop dop dop، yes. والكنز لدينا، لا خوف علينا. شباب، ايش قلت لكم؟ قلت لكم اكو كنز، قلت لكم اكو كنز. اوه، بقت جوهرة، يلا ما اريد اخذ تولي. قلت لكم اكو كنز، انتم ما صدقتوا. شباب، لقينا الكنز، لقينا الكنز. يلا اطفر الى البيت، اطفر الى البيت بسرعة. الحلقة الاولى من ماينكرافت خلصت شباب. دير بالك الفخ، طحت بعبر القرويين. فيلا يا حبايب، وصلنا لختام الفيديو. ان شاء الله رب الفيديو عجبكم، like واشتراك وتفعيل الجرس على مود نفتح لكم بوابة جديدة وفخ جديد، والبوابة راح يكون مكانها هنا. زين، فاشوفكم بالمقاطع الجاية، وكان وياكم علوش العراقي. bye bye.